مبل 35 عامت صنبل كبره بعل ግንቦት 20 بمتحبار كوميشن حربኛታት ትግራይን ድምጽ ወያነን ትግራይን ተኸቢሮም ቀንድመ በገስ ቃልስ ህዝብ ትግራይ ካብ አሃዳው ስርዓት ተላቅቃም ናብ ዝሓሸ ልምዓትን ስርዓትን መስጋር ዝተጀመረ ቃልሲ ብዓወት ግንቦት 20 ከም ዝተረጋገጸ ተሳተፍቲ መድረኽ ይገልጹ ንዕላማኻ ክሳብ መወዳእታ بزلك عقمي هيوتك خفيلك نزق السجي أمعوات أو كل تجارلاي أنا هسوا أنا على غيره أبز درجة زي بس إحنا أزينا هي استقراء قالي مقول أخان تجارلاي مخان كان بطعم عوي خبري زلنا أنا حسي هزو تجرايون سواتنا ون كوري زلوا سرعة زي كوننا أنا بديمقراطية أو سرعة تخيلنا قدام حراو إثيوبيا بهر سباتون بهر سباتون كم مثل عصور سنة زلهم كم سب جباتهم كحطون كجبا خفت أملهم كم زلوا فليتهم يهدق زبهال سرعات تخيلنا ودو تخيلنا من قستي أو صبق نيرنا يوميا يحقق سناي درجون كافت أمن تسوقيسو كدحنني إلى أكوا قاعد أمني روي هاد حنون سرعات تزي حسكا كسرعة توصيها كل جزء أي تدحنن بزعوا مريتنا مملاس بزعوا تفانقلتنا أنا معدم مملاس بزعوا زي خشانو أنا زقبا أبتي تنكرنا نعتقالسنا يا كن عوضكم نغل من متارتي يغني له زي أخن جبر حزبه منجستي أب تجراي زوسن سلست يوم ناي منجست أكلات بسلست أجرم أو كنا بلوم لنا خم حاولت سمعتها زي بزي بايتو خملس كله خبر زقبا غيريو بايتو بتفكر كسرح فتح ركب كله خنقور زقبا إننا هنجبر نحن حلفنتي ኣብቲ መድረኽ ተረኺቦም መልእኽቲ ዘመሓላለፉ መጀር ጀነራል ክንፈዳኘው ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ካብ ብሔራዊ ዕብለላ ሓራ ንምውፃእ ዝተገበረ ቃልሲ ብምዃኑ ዓወት ግንቦት 20 ድማ ወርቃዊ ክብረ በዓሉ ይብሉ ብደንብ ክነስተውዕላ ዝግብአና ናይ ኢትዮጵያ ናይ ዕብለላ ስርዓት ብምኒሊኽ ተወጢኑ ሃፀይ ስላሴ ቀፂሎሙሉ ብደርጊ ناوزل على بركز بس حنا على سرعات حدا قانقا حدا امنت حدا هزبي يلو زامن ناي بهرات اللونا فصيمو زي يقبل نخمزي زولا عبلالاي شعون عاولنا نزارو زنورنا عبلالاي ጨፍላቃይ ገባታይ ናይ እንደማቱ ዝውሕጥ ምስ አውሮፓውያን ኮይኑ ዶብ ዝጥርር قريرو بهرات زطفئ سرعتي ناسعرنا نتي ابز حز اوان اغاطمنا زلو صقم بحدነት ربيبنا لكع كم تغنبوت 20 بعاوت كنوص كم زغبا مجر جنرال كنفدانيو يغلصوم زبايتونا زي كن حزنا كاوزي زحشه كاوزي زبلص حزباو سلطان كن حنص توينا ازي حزباو سلطانو زي كينكنا نقالسلنا ግንቦት 20 ብዙይ ኣብ ትግራይ ክንሕድስ ኣለና ዝብል ርእይቶ ኣለና ኮሚሽን ሓርበኛታት ትግራይ ናስር መምሕር ምስጥር ዓወት ግንቦት 20 ሓድነት ምዃኑ ይረዱ ምስጥር ዓወትና እንታይ እዩ ዝብል ብዳርጋ ብኩልኩም ዝተገለጸ ሓድነትና እዩ ኩሉ ትግራዋይ ኣብ ተመሳሳሊ ዕላማ ክስለፍ ተመሳሳላይ ዝኾነ ኣስተዋጽኦ ክገብር መስዋዕት ክኸፍል ኩሉ ዓይነት ሽግር ክሽከም ስለዚ ገበርና እዩ ምስጥር ዓወት ናይቲ ቃል ስማለት ናይቱ ዓወት ዋና ምሽጥር ንሱ እዩ